السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنكمل تعليمنا ودراستنا لمايكروسوفت وورد. ادي ملف وورد فيه شوية داتا من ويكيبيديا عن مايكروسوفت وورد. هنخش على insert. عندنا هنا insert نبتدي بالبيجز. في حاجة اسمها page break page وبلانك بيج. ايه الفرق بينهم؟ البيج بريك ديت بدل ما انت تيجي هنا، لو تلاحظ مثلا انا في اوقات من الاوقات عايز اجي هنا، بدل ما اقعد اعمل انتر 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 لغايه ما اخر الصفحه تبقى فاضيه، انا اجي بس اقف هنا بس كده واقول له بيجز بيج بريك، خلاني بقيه الصفحه بقت فاضيه بحيث ان انا ما اقعدش اعمل انتر كده تاني. وفي حاجه اسمها بلانك بيج او صفحه فاضيه. هاجي برضو في اي حته مثلا هنا واقول له بلانك بيج او صفحه فاضيه، حط لي صفحه فاضيه زي ما احنا شايفين كامله. دخل صفحه فاضيه، وبرده عشان احنا مسكنا في نص الصفحه فكملها صفحه فاضيه، وبعد كده عمل صفحه فاضيه كامله. في حاجه تانية اللي هي لو حد عايز يعمل لو انا عايز اعمل مثلا كفر او غلاف للملف بتاعي، في هنا بيجز برضو كفر بيج، ودول نقدر نختار من الاسطمبة اللي احنا عايزينها. مثلا افترضنا نختار دي، ولو احنا ملاحظين هنا الصفحات الوورد التانية، في هنا ادي رقم 1 الترقيم الاسفل، في الترقيم الثاني صفحة 2 صفحة 3 وهكذا، لكن اللي هو الغلاف نفسه ما بيبقاش فيه، فبداية الترقيم بتبقى من بعد الغلاف. طب هل احنا نقدر نعدل هنا؟ احنا ممكن طبعا بدل ما هنكتب العنوان الكتاب نكتب العنوان بتاعي، مثلا هنقوله عنوان الشركة مثلا، وهنا الديت نفسه اقدر ان انا اختار ديت تاني، وسبتايتل دي ممكن اكتب فيها حاجة او ان انا اصلا امسحها خالص ومش عايز، انا عايز دي بس. وابدا ان انا كمان لا اغير ديت، اغير فيها الشكل اللي موجود وهكذا، ان احنا نقدر نغير في اللي هو الغلاف ده. طب في بعض الاحيان ان انا ببقى عايز اعمل غلاف خاص بيا. هنا لو انا عملت كده insert مثلا pages وقلت له، طبعا هنا عايز اشيله remove current cover page، خلاص اتشال ورجع الملف تاني. طب انا عايز بقى ان انا عايز اعمل غلاف ليه، ادي black page، واجي ادخل مثلا مثال، اعمل شيب هنا مثلا دوت، مثلا اعمل له الايفكت اللي انا عايزه. وافترضنا كمان عملت لي هنا insert كتابة، واكتب مثلا اسم الشركة، اسم الشركة مثلا، نعمل الشكل اللي احنا زي ما احنا شايفين كده، وجينا مثلا دخلنا برضو insert تاني shape تاني الشكل ده كده. وعايز الشيت ده بدل ما يبقى كده يبقى مثلا كده أو كده مثلا. ولو عايز أدخل تكست، والتكست دي هنقوله بيانات عن الملف الخاص بكذا مثلا. أنا عايز في كل مرة أبتدي ملف الغلاف ده يكون عندي، هاجي أظلل كل حاجة احنا اخترناها بالشكل ده، وأدوس على كنترول كنترول لكل حاجة أنا عملتها. بعدين في حاجة هنا عندنا insert pages cover page، في save selection to cover page current. أنا جيت هنا مثلا وسميت الغلاف ده بتاعي، هسميه غلافي مثلا، وأقول له save. أوكي. لو أنا فتحت أي ملف تاني
في اي وقت. ادي ملف وورد تاني، هاجي بس اعمل له insert cover page، هلاقي في الاخر تحت عندي غلافي، ادوس على غلافي وابدا اشتغل عليه زي ما احنا عايزين. يبقى كده اصبح بقى ليا الغلاف بتاعي في اي وقت، بدل ما اقعد اضيع مجهود ان انا اعمل الغلاف بتاع الملف بتاعي. في حاجة تانية في اللي هو الانسيرت تيبل، في هنا بعد كده في تيبلز. المرة الجاية إن شاء الله هنتكلم على اللي هو هنشرح موضوع اللي هو الجداول، بس إحنا نشرح حاجة بس النهاردة اللي هي التسلسل. الجدول اللي قدامنا دي حاجة بتواجهنا على طول، إن أنا عايز أعمل مسلسل. المسلسل طبعا في الإكسل بيبقى سهل إن أنت تعمله دراج على طول، وهنا برضو في الوورد في طريقة بسيطة جدا إن أنت تحط المسلسل اللي أنت عايزه. بتيجي هنا بتظلل العمود اللي أنت هتحط فيه المسلسل، وتيجي هنا عند الأرقام زي ما احنا شايفين، تعمل كده. ادي الأرقام اللي موجودة 1 2 مسلسل. طب أنا لو أنا شلت اللي هو الرقم 12 دي ديليت روز، هتلاقي برضو التسلسل متحافظ عليه وماشي بنفس الطريقة. ولو أنا جيت هنا أضفت واحد هنا مثلا، برضو بقت 14 15 نفس الطريقة. وهنا احنا بنتكلم على أرقام، ممكن التسلسل نفسه دوت بدل ما يبقى أرقام يبقى أي سيريال موجود. يعني ممكن يبقى ألف ب ألف ب ج، يبقى كذا. في حاجة اسمها define number. لو أنا مثلا مختار كده، أنا عندي على الكمبيوتر عشان عملت الديفاين شلت اللي هي العلامة ديت. لو أنا ما عنديش الموضوع ده وجاي هنا مثلا جيت عايز اشيل النقطة دي، هقول بس define new number format واجي عند النقطة دي واشيلها واقول له اوكي، هتتشال معايا. طيب هنا برضو احنا ادي مثال تاني. لو انا عايز الف ب ج اي حاجة من الموجودين دول. طب لو انا عايز اعمل بقى البداية بتاعتي ما تكونش 1 2 3 4. انا افترضنا في ملفات 4 5 ورقات، وكل ورقة الجدول دوت فيه مثلا 1 لغاية 20 30 40. افرض انا عايز المسلسل بتاعي يبتدي من مثلا من 50. هاجي بس كده ورايت كليك واقول له في حاجة هنا اسمها set numbering value، وادوس هنا انا عايز ابتديها بكام؟ 50 مثلا، واقول له اوكي. هتلاحظوا انها بقت 50 51 52 وهكذا، اللي هو التسلسل الموجود. وبكده هنقف لغاية هنا، وإن شاء الله نكمل في الفيديوهات القادمة. برجاء دوسوا لايك سبسكرايب عشان يجيلكوا كل ما هو جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.